صباح الخير اصدقائي، هذه 6 الصباح ودابا كنشرب قهوة ديالي وكنتوجد باش ندير اول حاجة كندير ملي كنفيق، وهو كنصيد باش كنضمن الماكلة ديالي ديال النهار. اربعة ديال الفيديوهات الاخرانيين كانوا كلهم في ال bateau والحياة فوق البحر. هذا الفيديو هذا غادي نمشيو للبر الارض وغادي نوريكم كيفاش كيدوز النهار عندي وانا عايش في ال bateau وشنو كندير. يلا دابا شربنا قهوة نبداو. يا سلام الجو زويوان، حيت دابا انا حدا الصخر مونكري. كنتمنى انا ال crabe خارج عصر هنا شي شوية باش نهزو شي crabe، فهمتي، نطيبو شي soupe اليوم. يلا نبداو بسم الله. وهذه راه رابطه رابطها، donc يلا نبداو. نسيت هادي يا سيدي، الحوتة الصغيرة الوحيدة اللي صيدت البارح. كون صيدت شي 10 منها كنا درت شي مقيلة ولا شي شواية، ولكن مع صيدت وحدة اش غدير ليا في كرشي، فهمتي؟ donc قلت نصيد بها حوتة كبر وما صيدتش وقلت غنخليها لهاد الصباح هذا. OK دابا عندنا ال net ديال ال crabe مليوح، بالحوت خانز. على الله شي لوبستر، لا اللوبستر ماشي la saison، donc غادي خصني نرجعها الا شديتها. ال crabe كنتمناو نشدوه بديك الحوته الصغيرة لايحين ديك القصبة، باش نشدو شي bass. وبالصناره اللي غنستعمل الريش اللي هي طريقه الصيد المفضلة ديالي، حيت ما كتستعمل لا طعم لا والو، غير بالريش، فهمتي داكشي ديال ال survival. غنحاولوا نشدو به اما ال maquereau اما ال maquerelle اما البونيطه، واحد من هاد الجوج. بصراحة الا شديت غير جوج maquerelle غنكون فرحان اليوم. يلا على الله ما نتحشموش هاد النهار هذا، هاد الصباح هذا. يلا بسم الله. واحسن الصياده هي ملي كتصيد من ال cast الاول، يعني كنتمنى نجبدو شي حوته من دابا. اوف ما كاين حتى شي واحد مونكري قدامي، البحر ديالي. المهم لحد الان والو. غادي نطلع هذيك اللعيبة ديال ال crabe، وإلا ما كاين لا crabe لا والو ما غاديش نعاود، حيت ديك الحوت قدام الصراحة. غادي نحل هذيك، غادي نلوح الحوت وعلى الله يجيب الحوت، فهمتي، باش نصيدو مرة اخرى عاوتاني. وإلا ما كان والو غنحبسو. خصك غير تجر تبقى طالع، ما خصكش كاع تهبط، حيت الا هبطتي يقدروا يهبطوا. خصك تبقى طالع باش ما يخرجوش. هادشي الا كانوا. والو والو. اوف على ريحه. يلا نلوحو هادشي. OK هانتوما شفتوا كيفاش كنت معمره، ماشي كاع شي ريحه الصراحة، ça va تشلل شي شوية بالملحه. هادي حتى نغسلوها من بعد. دابا كنتمنى هادشي يجيب الحوت شوية. ووو شي كنا نديرو les bêtises. المهم دابا نحطو هادي temporairement هنايا، وما حد الحوت، ما حد الحوت هذاك. يلا لحناه نشوفو. اول حاجة غندير ها هو كلير، غنهبطها نيشان لتحت حتى تقيس تقريبا الارض. هاي دابا قاص الارض وغنبقى جابد بشوية بشويه، الله وعسى. المهم ما كاين والو، ما صيدناش. نعاودو نجربو من بعد عاوتاني. دابا شنو كندير من مورا الصيده؟ كندخل كنجمع الدار، كنصايب قهوة واحدة اخرى، وكيعجبني نتصنت ال audiobook ديالي، غنتصنت لشي audiobook ولا جوج، ومن بعد غندير الرياضة. دابا يلا نترينيو. في 2022 دوزت اصعب فترة في حياتي. ال compagnie اللي خدمت عليها 7 سنين في الميريكان ضاعت ليا، ومن غد لي كنفيق ما عندي لا مدخول لا والو. واحد الكرا ديال $1500، عاد خلاص ديال الطوموبيل و les assurances وداكشي. كنت كنحاول نعتق ال compagnie، donc فهمتي عطيت بزاف ديال الجهد، وفي نفس الوقت الوالد ديالي المرض ديالو كان زاد عليه. يعني لاول مرة غادي نفشل في الحياة professionnelle وفي الحياة العائلية، حيت كنت بعيد على الوالد وكنت بلا خدمة في نفس الوقت. donc واحد الوقيته الجسم ديالي ما بقاش قاد يتحمل، ويجيني واحد ال crise d'épilepsie لاول مرة، وكنتمنى انها كانت هي اخر وحده. وفقت في les urgences، ومن les urgences داوني l'hôpital psychiatrique وبقيت تما سيمانه. وملي خرجت ل 20 يوم الاولانية فهمتي كنت في شي شكل ما فاهمش طاري ليا، فهمتي schizophrène bipolaire. وواحد الوقيته بديت كنجمع راسي وكنقول خصني نصايب واحد الروتين، حيت ما بغيتش نشوف psychologue فهمتي. قلت خصني روتين، وهي ديك فين بديت الصياده والرياضة في نفس الوقت. الصياده كتخليني نتكونيكتا مع الطبيعة، والرياضة كتخليني نتكونيكتا مع الجسم ديالي. يعني كنكون عايش اللحظة، كنكون عايش في ال présent. اما ملي كتكون عايش في دماغك غالبا كتكون عايش اما في الماضي ولا المستقبل، وبجوجهم ما متواجدينش. وهنا فين كتولي تستريس على والو، كتدخل في الاكتئاب، بعبارة اخرى كتحمق راسك براسك. هادشي واخا انا فاهمو، كنلقى راسي بشحال من مرة مكتئب واخا هكاك. يعني كنحاول انني نكون ديما قوي ونبقى مكونسونطري في الروتين ديالي. OK، مورا l'entraînement دابا غادي نحسنو، وماشي كنقرع حيت عندي الصلعه، راه من 14 عام وانا كنقرع. بديت كنقرع في 14 عام، والوالد في 15 عام عطاني cadeau في عيد ميلادي ماكينة الحسنة، وقال لي ما بقاش نديك الحجام حتى كتقرع، هاك سير بعد مني. تخيل دابا هذا bateau وسط البحر، فيه حجام، فيه salle sport، وفي نفس الوقت الطوموبيله ديالي، l'office ديالي، والدار ديالي. بلا ما نهضروا على الكمية ديال الحوت اللي كاينه تحت الماء، ما كايناش بدوكول. في 2020 قررت انني نرد الحلم ديالي حقيقة، ووليت خدام بهدف واحد، الفلوس كاملين اللي غنربح نشري بهم bateau ونسافر العالم. وفاش ضاعت la compagnie ديالي بقيت عامين وانا كنتحارب باش نعاود نطلع. وفي 2024 لقيت راسي مازال محارب، وقفلت 10 سنين في الميريكان، وقلت عرفتي شنو غنبدا باش ما كانوا ليها ما نضيعش الوقت اكثر من هكا. هكا حسن ياك. المهم دابا من مورا هاد l'entraînement، من مورا هاد التحسين هادي، غادي نعوم وغادي نستعمل هادو باش نشوف الحوت ونعوم معاهم. وبغيت ناخذ الفرصة باش نقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم. كنتمنى الفلوس ديال الشهر الجاي تعاوني باش نشري كاميرا باش نبدا نفيلمي تحت الماء، باش نبدا نفيلميكم تحت الماء. يلاه لونسيت subscription ديالي، الا بغيتو تابوناو، دولار في الشهر، دولار في الشهر الا بغيتو تعاونوا، ولا ما قدرتوش ماشي مشكل. ملي كتابوناو وكتلايكيو وكتكومونتيو وكتبارطاجيو راه كيعاون بزاف هاد القناة هادي. شكرا على الدعم ديالكم. ودابا كيبان لي نمشيو نعومو، هضرت بزاف ياك. شكون اللي قال كنت نعاود نلقى الذوق في الحياة في ديك الوقيته ديال الاكتئاب ديالي؟ بقيت مداز معاه حتى خرجت منه، واخا هكاك مازال مورا كيتغير، مرة طالع مرة هابط، بحال السوق ديال الاسهم. داكشي علاش مازال كتشوفوني مرة مرة كنغبر. الحمد لله الامور بدات كتقاد مؤخرا، خصني غير نمشي نشوف الوالد والوالدة وكلشي غيتقاد عند الله. هادي كانت عومه زوينه. Normalement كنعوم نيشان مورا l'entraînement، فهمتي؟ كتكون سخون، يلا ترينتي وكتلاح تعوم. اليوم كان خصني نحسن، ملي كيخصني نحسن كنحسن هو الاول عاد كنغسلو. بدا هو الدوش ديالي. ها انت شتي الحسقه والنقا. Okay، دابا نديرو coconut organic cold press. Surtout الكتاف هنا يعني كيحرقوني شويه. كتعجبني coconut oil، هي المفضلة ديالي ملي كندير شي حاجه. هي الوحيده اللي كندير في الحمي، ما كندير حتى شي حاجة اخرى في الحمي، الحاجة الوحيده. دابا جا وقت ناكلو شي حاجه، ولكن من قبل غادي ناخذ الفيتامين ديالي والكرياتين ديالي. سي اليوم نكذبش عليك مشهي هاد لومليت، هادي مشهيها بهذا شو سميتو، شوية ديال الملحة وكمون. وفي هذه اللحظة هذه كانت شهادة الزيتون ديال المغرب، الوالدة كانت كتجيبها ليا فاش كانت كتجي تزورني، ولكن دابا الوالد مريض خصها تبقى جالسة مكبلاه. و شوية ديال زيت الزيتون مشهيها اليوم à la marocaine. Voilà، كنكثر في الزيت ولكن ما كناكلش الخبز. علاش ما كناكلش الخبز مع لومليت؟ بزاف كيقول لي كل الخبز كل الخبز. الخبز والبطاطا و les pâtes، السكريات كاملة كنستعملوهم بحال اللي طوموبيله كتستعمل، هذا بحال اللي طوموبيله كتستعمل l'essence. Ça veut dire كنستعملو الطاقه، l'énergie. يعني الا كنت بخير وعندي l'énergie وما كنحسش براسي عيان ما كناكلوش. ملي كنكون عيان او الا كنحس براسي فيا الجوع مثلا شي 3 ايام ولا 4 ايام ولا ما كناكلش كاع لا خبز لا والو، عاد كناكلو، ديك الساعة كنكون محتاجو. اما الا ما عيانش كنستعمل كرشي، هي اللي كتعطيني الطاقه، الشحمه. نسيت ما خديت هذا حتى هو، vitamine D3 مع K2، هذا مهم حتى هو العظام وداكشي. ديروا بحوثات ديالكم. Sorry? What are you eating? Eggs. Nice. With cumin and olive oil. Beautiful. Thank you. شتي ها علاش ما كنبغيش نحسن، البنات كيبداو يتوتو عليا. Okay، دابا ملي سالينا الروتين ديالنا د الصباح وسالينا كلشي وكلينا وهذا، غادي نصايب قهوة وغادي نخدم في ال PC. خصني نعيط لدريس، مازال ما جاوبنيش، باش نشوف فين غنتلاقاو باش غادي يعاوني باش نصلح الموتور على ود ديك la fuite اللي عندي في ديال الديزل في ال pipe. حيت من مورا Two Harbors ال destination الجاية غتكون على حسب فين غادي نصلح الموتور ديالي. الو. اهلا سي مهدي. اهلا اخويا ادريس، لاباس عليك؟ بخير. هاني هو هذاك. الحمد لله اخويا. الله يحفظك الله يحفظك. اش كتعاود؟ لقيتيني in the middle of troubleshooting a car. Oh. To get it started. Oh okay، هادشي اللي فكرت، قلت غتكون مشغول. But ما نسيتك. الله يحفظك. I'm gonna get on it probably today. Do some research about your engine and see what we can do. Alright، sounds good. اش بان لك، واش انا نقدر نجي عندك ال mainland، يعني على حسب، it's up to you, you know. Okay. يعني Well، دابا هذيك البومبا اللي قلتي مهرسه، الجعبه فيها ديال الحديد، قلتي leaking. Where does it leak from? It leaks from where it's going in or it's leaking from the pump itself? The pipe itself, not the pump but the pipe. شي ديك التصويره اللي وريتك، هذيك التصويره اللي وريتك ديال هذا، فيه واحد deux pipes، كاينه وحده فوق وحده. هذيك اللي الفوق ديال الحديد القاصحه، هذيك هي اللي فيها ال leak ها. صيفط لك واحد التصويره. I was circling the pipe. I was like, "Is that the one?" Let me see one more time. هذيك ال pipe اللي دورتي، هذيك هي اللي فيها ال leak، هذيك هي القاصحه، الشيء اللي تحت منها رطبه. Okay, so it's leaking from a connection area. I don't think it's a connection area. Maybe محلوله، قال لي صاحبي ها. Unless it comes from the top, I think that's the only area where it would be leaking from. اه. Because I don't see where it's coming down from in the other area. اه، it makes sense, yeah. Donc انت دابا فاش كتفكر؟ شوف، الا كنتي مشغول دابا سير مع راسك خدم حتى من بعد وعيط لي من تكون مرتاح. نبدلوها كاع، نحيدو هذيك البيبون، نديرو بيبو اخرى. انا هذيك الفكرة اللي قلتي عجبتني اكثر، حيت كنقول ملي الا غنسافر، حيت دابا انا غنسافر بال bateau، باغي نسافر بمسافات كبار، غنمشي حتى لبنما به على الاقل ان شاء الله. يعني الى هاد ال pipe هادي، بحال اللي قلتي البارح، الا شريت هادي وحتى هي خسرات، هاد المشكل غيعاود يطرى ليا. Mais الا درت ديك الفكرة ديالك نتايا ديال نصايبو وحده électrique séparée، ديك الساعة هذيك غتولي تجيني ساهله نصلحها في ال futur، فهمتي؟ Donc Yeah, it's be easier for you to troubleshoot and repair and a lot of stuff. I just gotta do some research and see if they do have some kind of fuel delete for your engine. Yeah. Alright. Donc نديرو les recherches ensemble من البعيد، وديك الساعة نتفقوا اش غنديرو وفين نتلاقاو، ياك؟ اها. As soon as I get it started, I'm all yours. Alright, sounds good. Donc نقدروا نديرو هادشي هاد السيمانة هادي؟ Yes. مزيان، parfait. يلا نخليك تمشي تخدم. شكرا بزاف اخويا ادريس، الله يحفظك. My pleasure. Alright, see you, bye. المهم، كل نهار كنشوفوا واش جاوبوا يعني داكشي ديال ال green card، دوك ال USCIS، وهنا نوريكم باش تفهموا. ها هو دابا التليفون، شتي، ها انت، بلاتي نوريكم. شتي، في le 13 ماي دفعت باش يعطوني remplacement، le 5 خرجوا ليا rendez-vous le 18 جوان، و le 18 جوان مشيت كانوا سادين، tu vois. Donc عيطت لهم باش يعاودوا يعطوني rendez-vous واحد اخر، وقال لك عطينا جوج سيمانات، الى ما خرجلكش rendez-vous عاد عيط لينا. غدا جوج سيمانات. Normalement كون خرج ال rendez-vous كنت تلقى هنا مثلا، حنا شنو juillet، شنو حنايا؟ المهم انا ساكن في البحر، ما عارفش اين نهار في juillet، ما عارفش اين نهار دابا. المهم بحال نقولوا le 18 juillet، غايقول لك le 18 juillet خرج لك l'appointment. الا ما كاين والو، صافي راه مازال ما كاين والو. غدا الصباح اول حاجة من مورا الروتين بطبيعة الحال بحال اليوم، غادي نعيط لهم باش نشوف هادشي فين واصل، حيت انت شتي كيفاش تعطل. شوف الزهر اللي عندي، normalement كان كلشي غادي مزيان. Le 13 ماي خرج، من مورا تقريبا جوج سيمانات خرج ال appointment، من مورا جوج سيمانات عاوتاني كتمشي ال appointment، و normalement من مورا جوج سيمانات كيعطوك ال green card، كتكون الا ما عندك حتى شي مشكل، ما خصك دير حتى شي interview. Normalement ال remplacement ما خصوش ال interview، حيت هي ال remplacement راه دوزت كلشي déjà، فهمتي؟ خصني غير la carte en elle-même هي. ما عيناش، علاش كنقول لكم هادشي؟ يعني يكون داز كلشي مزيان ونقول تسنيت جوج سيمانات، كان في début juillet غتخرج لي هاد ال green card. وحيت ال rendez-vous ديالي جا par hasard بالضبط في واحد العطلة nationale، سدو ديك النهار، وحنا دابا في mai، le 13 ماي راه فايتين le 13 juillet، 2 mois، شهرين ومازال كنتسنى في ال remplacement ديال ال green card. مسكين الوالد مريض وباغي نمشي نشوفو. هذه هي الحياه، الغربة ماشي سهله. درت واحد la sieste ديال 20 دقيقه، داز زوينه، الصباح داز زوين. دابا غادي 12:30، غادي نوضو باش غادي نوجدو حوايجنا ديال التصبين وداكشي، ونمشيو نكتشفو المدينة شي شوية ونشوفو شنو فيها ما يدار. يلا نشوف شحال عندنا ديال التصبين. غادي نزيد شي حوايج اخرى حتى هي واقيلا. ايه، هي بانت لي كبيرة هادي، عامرة بزاف. نحاول ندير بيد وحده، mais خصني نهز هادشي بجوج يدين. شي المشكل اللي عندي هنايا، لاحظتو ديك المرة وقلت غنخيطها ونسيت ما خيطتها، حيت الا ما خيطتهاش الحوايج غادي يخرجوا، donc خصني نخيطها. عندك واياك دير بحالي، عندك يتسحب لك زعما راني عندي مع الخياطه، راني غير مسنطح مع الوقت وصافي. الانترنت ولات مدسرانه، فيما اي حاجة نقدر نقلب عليها في الانترنت ونديرها لراسي ونقتصد على راسي كنديرها. okay، يلا نشوفوا ال plan ديال هذا، نقلبوه هو الاول. donc ها هي تقبه جات مع هذا حتى هو، donc كاين pression هنا عليه، donc هاد الجهة خصنا نصايبوه مزيان. يلا نبداو نشوف، نزيد نهبط هذا بحال هكا. دابا كيبان لي مزيان هاد، يلا وهكذا نبداو نشوفو. اوف عرفتي سخفاتني. شوف المهم شي كي بديت هنايا مزيان، كندير وحده وحده وحده، ومن بديت كنغش كنزرب، حيت صافي واحد الوقيته صافي ما عنديش مع الخياطة. نشوفو دابا كي جات بعدا. اي سمحوا لي، المهم ديرها خدمة، فهمتي؟ حنا بغينا هادي الخدمة المزيانه وهادي الخدمة ديالي. المهم كل نهار غنبدا مرة نبدا نخيط عاوتاني فيها حتى تتعمر مزيان تولي قاصحة. دابا هذه هي البداية. test test. ال costume ضروري خصو يتصبر. عندنا محكمة عاوتاني، عندي محكمة في في août le 7. حنا قديناها، شتي ما عندنا ما نديرو ب l'esthétique، المهم فهمتي ال pratique، فهمتي. بشحال هاديك اللوحة هادي ونشري وحده اخرى، وكان كيسحب لي عندي بزاف د الحوايج، بالعكس كنت داير هادو كنصبنهم à part، فهمتي. ملي هادو غيتوسخو كنحيدهم وكنغسل كلشي في دقه واحدة. كندير deux machines، عندي machine حيت هادي كتهز quantité ديال machine وحده، يعني اما كندير الحوايج ديالي كاملين اولا كندير les ors كاملين نصبنهم كل مرة. وشنو اليوم الحوايج، وعلاش ما كنديرهمش في دقه واحدة كاملين؟ حيت عندي kayak، donc فهمتي كتخرج حدك قدك، ما غاديش تقدر تخرج كلشي وما عندكش غتهز داكشي بيدك وتمشى. درتها واحد المرة وتعنكش، donc فهمتي خريجة بخريجه، حنايا ما مزروبينش، بالعكس كنلقاو ما يدار. okay les amis، اخر حاجة قبل ما نخرج بغيت ن vérifier هاد la batterie. كنت قلت لكم غتكون خضراء وبانت لي باقا زرقاء في load، ما فهمتش ياك ما خسرات ولا ما كتشارجاش. غنشوفوا هادشي بالزربه. او 12 86 87، donc مازال كتعمر. شي كانت بشحال كنا ديك المرة لقينا البارح قبل ما ن brancher les panneaux solaires، ما بقيتش عاقل. غتكون واقيلا كانت شي 12 ياك. المهم طلعات دابا 12.87، واقيلا غتبقى غادا حتى شي 13.8 عاد توصل l'absorption، حيت l'absorption غتبقى طالعه حتى شي 14 واقيلا، ما عرفتش. المهم شي حاجة بحال هكا تقريبا. المهم دابا la batterie في واحد المستوى مزيان فين نقدر نوض ال moteur au cas où الا خاصني، فهمتي، urgent نوض الموتور، حنا مزيان. دابا ناخدو هذا باش نصبنو ياك، نهزو المياه، وهادي اللي غنعمر، وعندي ديك ثلاثة ديال القرايح حتى هما كنعمرهم، جوج منهم عامرين، وهادي كنعمرها وكنحاول ما نستعملهاش، كنبقى نعمر هذوك القراعي بثلاثة. ناخدو سوينتات باش الا كانت la machine ديال السوانت تكون عندنا، كيكون شي مرات عندهم هذوك اللعيبات باش كتحط فيها الفلوس، mais انايا ما كنغامرش. واحد الحاجة هذا هو باش كنشوف l'humidité وداكشي، فهمتي، وديما عندي l'humidité هو wet 65%. Mais حاليا شراجم وداكشي. هاد العام هذا بان ليا شوية humide على العام اللي فات. العام اللي فات كان شوية ناشف على هاد العام. عرفتي والله الا باغي ناخذ قهوة عاد نخرج، غنشرب قهوة عاد نخرج. حاجة اخرى، هاد ال jumper هذا شوفوا عقلتو، ها هو دابا 94%. بغيت نوريكم حيت ديك المرة عقلتو درت استعملتو jumper باش نوض الموتور، خدي لي غير 6%. شوف شحال مزيان. Donc علاش فكرتو دابا؟ حيت كنخرجوا معايا باش نقدر نشارجي به التليفون ديالي باش نكمل التصوير، فهمتي؟ Donc فيه هاد بلاتي، عندك هذا، بلاتي. Donc شتي هنايا، donc هذوك les USB هما باش كتشارجي. Donc خص يكون عندك câble USB، USB في USB-C مثلا وكتشارجي. ها هو اللي غندي معايا دابا انا باش نشارجي. شتيه USB-C في USB وال jumper ها هو كتخشيه هنايا، ها هو هذا، راه كيبان لكم بلا ما نخرجو. Voilà، هذا زعما good buy كيف ما كيقولها، شريه زوينه، فهمتي؟ ما عاوني بزاف، بشحال من مرة نوضت به الموتور، وديما تقريبا كندي معايا فاش كنكون مسافر، فاش كنبغي نشارجي اللعيبات ديالي ديال التليفون، الميكرو وداكشي كامل. يلا صافي، اخيرا حنا واجدين باش نمشيو نقضيو هاد الغرض حتى هو عاوتاني. يلا les amis، بزاف كومونطاو على الراية، قالوا لي ديك الراية ما زويناش وما كتحمرش الوجه ديال المغرب. انا ما كنتش كنشوفها بديك الطريقة الصراحه، انا كنت كنشوفها ب pirate مغربي، فهمتي؟ كانت كتبان ليا، فهمتي، رايه ديال les pirates، فهمتي؟ المهم ما عليناش. دابا علاش كنهضر معكم على هذا الموضوع؟ بغيت نسولكم دابا باش نبانو نقيقيين، نقولوا ياك عندي هاد الراية ديال الميريكان هادي ما استعملتهاش بزاف، كتبان زوينة ونقيقه ياك، جديده، ما عرفتش واش كتبان لكم، شتي؟ وقلت نتشاور معاكم دابا، غادي نكوموندي رايه مغربية في الانترنت، فهمتي؟ باش تجيني، وعلى ما تجيني واش نخلي هادي ولا ندير هادي، حيت عندي غير بلاصة وحده فين نحط الرايه. من بعد غادي نزيد الراية الثانية، mais دابا اش بان لكم؟ واش نخليو هادي ولا نديرو هادي؟ قولوا لي في les commentaires، والفيديو الجاي غادي نبدا بالرايه. عرفتي يلاه جيت نخرج وانا نتفكر ما حيدتش ديك الصناره ديال الصباح اللي لحنا بديك الحوته. نشوفوا شنو، المهم نشوفوا واش ديك الحوته باقا ولا لا. مساخيط هادو مطورين هادو، شوف كلاوها كاملة وخلاوها الراس، قالوا هذاك هو اللي فيه الصنار. هاد الحوت هذا مطور هذا، فهمتي؟ ميريكاني. حان وقته نمشيو للبر، بمعنى اخر الارض. شتي دابا انا ما كنهبطش، ما كنمشيش للكراج لعند طوموبيلتي، طوموبيلتي كتجي عندي حتى لرجلي، طوموبيلتي كتجي عندي حتى لرجلي، كنخرج وكنديماري نيشان. سمحوا لي بغيت نقول الموتور ديالي، اما الطوموبيل ديالي هي ال bateau. OK، حوايجي هما المهمين نديرهم قدامي هنا. تقعدت القضية. شوف هنا شمي كطيح مزيان. دابا شتي الريح كي مجهد، بدا كيتجهد الريح، ودابا انا كنزيد نتقل. شتي كيفاش غادي الريح، شتي كيقلب لنا لهيه. هانتي دابا غير نطلقها، شوف ها هو كيمشي لهيه، شتي؟ Donc فهمتي غادي تكون واحد l'entraînement زوين. دابا الزبل نحل لهيه، نعطيه ظهري باش ما نشوفوش. Voilà قرعه الماء اللي بغينا نعمرو نديروها فين؟ هادشي باش انا خديت شريتها على ود هاد القضية دي كتفش، فهمتي؟ كتولي بحال هكا، ولكن صدقات عيانه، حيت بحال اللي قلت لكم هذاك الروبيني ديالها كيتقطع. القطاع ديال البلاستيك. Voilà، وحنا حطينا هذيك تما. دابا نحطو هذيك اللعيبة تما باش نفيلميو، ونفيلميو هاد الجولة هادي اللي انا متاكد غادي تدوز ان شاء الله زوينه. يلا، شنو اخر دابا؟ صافي. هل انتم مستعدين كيف انا مستعد؟ فاذا كنتم مستعدين هيا بنا الى البر. شي حاجة خصنا نقادو هادشي، شي حنا كنا نعوروها. كريسي نحلوه. شنو علاش نطيحو؟ كنديرو البساله دابا، les bêtises هادو هما les bêtises دابا. OK، الله الله، اوه، يلا نمشيو بحالاتنا. ناري شنو درت؟ حتى هذا تما عامر بالماء، هذا نعلقوه ليكم ليه comme ça نفيلميو الجولة. وال bateau ديالي سميتو اوهورو، ما عرفتش واش فايت قلتها لكم. اوهورو المعنى ديالو بالسواهيلي هو ال freedom، الحريه. يعني واحد الحاجة اللي انا كنت كنقلب عليها حياتي كلها. يعني فاش عرفت بان هذا ال bateau هذا سميتو الحرية، وباللغه اللي مهضوره الاكثرية في افريقيا، وانا من افريقيا، قلت هذا ديالي ما يمكنش، خصني ناخذو. Les amis، شوفوا فين لاحني البحر، غير باش نقاد هذا شوف فين وصلت. اللهم الكاياكي من دابا، يلا نسربي. وهكذا oui كان غادي يطيح التليفون. واو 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 واو، خصني نبدل هادي، ما بقاتش مزيانه. ناري ناري ناري، عرفتي كون طاح كان هاد ال vlog ديال اليوم ما كنتوش غتشوفوه كامل، ما كنتوش غتشوفوه بالعربية التعربيت. هاد ال vlog اللي كنتو كتشوفوه من قبيلة ما كنتو تشوفوا فيه والو، وانا ما كنتش غنعس مزيان، كنت غنبقى مقصح واحد جوج سيمانات. المهم دابا حنا مغامرين شوية، كنتمناو ما يعاودش يدير داك المشكل، mais فهمتي réflexe. يلا دابا غندوزو على ال bateau ونفوتوه ونمشيو الارض البر. Let's go. Donc دابا هذا شنو؟ اين entraînement رقم 3 عندك. الصباح ترينيت، هزينا شوية ديال الثقل واخا ماشي بزاف، حركنا شوية ال muscle. من بعد ضربناها بعومه. دابا كاياك شي درت لتحت بال squat قبيلة، درت lower body لتحت الجسم، داكشي لتحت الجسم، ودابا كندير الفوق ديال الجسم. ومن بعد ملي غادي نحط حوايجي في التصبين، ما نتسناوش قدام la machine، نخرجوا ونضربوا بواحد الجريه زوينة، وهذيك الجريه هي فين غنتجولوا وغادي نشوفوا هاد العروبية كي دايرة هنايا من جهة هاد القرية هادي، من جهة من هاد الجهة ديال الجزيرة. ها هو ال bateau شوية دابا عاد رجعنا في la case départ، دابا رجعنا لنقطة الانطلاق. هذاك الكاياك خصني الخضر، خصني نمشي لهذا شو سميتو، خصني نديه للبحر ونصايب، واقيلا نديرو هادشي غدا ولا شي حاجة. المهم الان دابا جبدا وحده نيشان، يلاه شوف la batterie ما بقاتش، فهمتي؟ Donc غادي نطفي التليفون باش ما يطيح لياش، وغنكاياكي بالزربه، نتلاقاو في ال port. Okay، احنا دابا عاد جينا وصلنا، خصنا دابا نشوفو شي بلاصة فين نستاسيونيو تما. شوف الماء كي داير، كتشوف الارض وشي ما كاينش الحوت. كنتمنى نجي من بعد باش نصيدو، ولكن جو زوين. شوف شوف شوف. Why is the whole thing of bars? How many bars are there? دابا هادي فهمتي عروبيه هادي دابا، فهمتي ماشي مدينه. يلا. We used only الشيء احنا كنا نديرو بساله، بغينا نلعبو صدقنا نضيعوه. ندير في الميكرو باش ما يمشي لياش. الماء حتى من بعد ملي نكونوا راجعين عاد نمشي ناخذ الماء. دابا نمشي نلوح الزبل ونمشيو ل laundry نديرو نحطو معيناتنا، نحطو حوايجنا يتغسلوا. وهذا غيبقى هنا gentil. Voilà. اوه لبسوا الصنداله ياك. اوه الارض سخونة. اوف. هادي تاني مرة كنجي ل Two Harbors. أول مرة جيت لها كانت في الأول ديال العام وكان وقت البرد، وكنقول لكم كنت أنا الكاياك الوحيد هنايا، ما كان حتى شي واحد، الدنيا كانت خاوية. وال Zodiac الوحيد اللي كان ديال ال Harbor Patrol. Okay، اخيرا وصلنا للارض. الدنيا قضية الزحام شوية كاين هنايا، نحاولوا نزيدوا نلقاو شي طريقه باش نزيدوا. الناس خدامه شتي، ما نديرونجيوش الناس، فهمتي، شوية ديال الاحترام. صافي عرفتي غادي معنا كاش حيت قابط جوج ميكات في دقه واحدة. Donc اش غادي نديرو دابا؟ كي غنبقاو غادي نبقاو غاديين بحال هكا ولا غادي نطفي دابا هادشي ونتمشى ال destination الاولى؟ Sorry كيتقلقوا. Sorry, my bad. شي الناس ملي كتكون خدامه واش معصب، فهمتي؟ تسحب لكم في المغرب فين ما مشيتي بنادم معصب. صافي هاد الميكا هادي دوزات ما بقاتش قاده، donc غنرجعو بلا ميكا هاني ياك. Dommage هادو بلا كارت، يعني. ماشي د الفلوس. Donc خصك t'abonner معاهم، télécharger l'application، تعطيهم la carte ديالك، تعطيهم واحد ال minimum ديال 10 دولار. هادو business، هادو business، ولكن دايرين لك bibliothèque هنايا، فهمتي؟ تريح في كريسي، تقرا مع راسك شنو خصك، فهمتي؟ تقرا وانت جالس كتصايب حويجاتك. Mais حنايا غنديروا واحد الحاجة احسن، فهمتي؟ حيت قرينا الكتاب ديالنا في الصباح، عقلتو؟ غنمشيو نجريو. Okay، احنا درنا لهم خاطرهم. دابا قال لك scan، يلا نسكانيو نشوف واش غيقول لنا. Pas mal. Regular، deluxe، ultra. اي، وانتم عارفين شنو غنعزل بالضبط، فهمتي؟ ديك ال marketing يخلي عندهم 3 دولار ما نفوتهاش. اليوم ما نتقولبو، بلاتي، voilà، اليوم ما نتقولبوش حيت فهمتي 5 دولار هذه دايرة ثلاثة واللي كتنشف دايرة جوج. يعني حيت هذيك اللي كانت عندي في العمارة اللي كنت ساكن فيها في ايامات العمارات كان، فهمتي، خصك تشارجي 10 minimum، فهمتي؟ Donc ديما، فهمتي، كتخلص اكثر من اللي خصك، كيبقى لك la balance. المهم ما بغيناش حنا bad، بغينا warm، normal، normal، الشيء الاخر كله normal. 3 دولار. زدنا ال méthode ديال paiement، الفليسات. نشوفوا دابا هادشي واش غيصدق لنا ولا لا. Voilà، regular، 3 دولار. دابا نقول لك start machine، يلا نبركو نشوف ال plan. Hop، yes، je veux continuer، سير. Voilà، دابا عندنا 29 دقيقة هي هذيك. دابا غنمشيو، عندنا نص ساعة نكتشفوا شوية المدينة، القرية، ونجريو شي شوية وعاد نرجعوا باش نحطوا حويجات في التنشاف. ها؟ Yeah, I'm done. Yeah. You just starting? Yeah, I'm gonna start, so I gotta grab detergent. Oh. Are you using any? Did you need detergent? I have some. Oh no, I'll go get some. Thank you. Are you sure? I Like, appreciate it. All right. Yeah, you're welcome. Okay، donc بان ليا الناس طالعين تما، قلت هذيك البلاصة كتبان زوينه، فهمتي؟ منها نتمرنوا شويه، نطلعوا نديروا hike في الجبال. منها انا متاكد غادي يكون واحد المنظر زوين بزاف ملي غادي نطلعوا تما. ال bateau ديالي جيت نوريه لكم، ها انا لهيه بوحدي بعيد على بنادم مرة اخرى، فهمتي؟ ها الزحام، ها الزحام، ها الزحام، ها الزحام. يلا دابا غنعاود نطلع الموسيقى وغادي نمشيو نكتشفو. خصني نبرك واقيلا انا هو الاول sûrement. Yes، دابا خصك ما تبركش على الخطأ، ها هي التحتانيه. Okay، donc دابا عندي 40 دقيقة باش نتبحر وباش نتسارى شي شوية عاوتاني. شوف، نقول لك واحد الحاجه، ملي تكون مسافر، ديما ملي تكون مسافر خصك تتعامل في اي بلاصة مشيت ليها بحال دارك، sinon كتولي كتبان كي ال touriste. عمرك ما تبقى تمشى بحال هكا ملي تكون مسافر، عمرك ما ديرها، سمعتي؟ اوه، يا سلام، غنريح واحد شوية هنايا، ندير la méditation ديالي ومن بعد نرجع لل spot ديالي. هذه بلاصة زوينة ديال méditation 100%. وهكذا سالات واحد la méditation زوينة هنايا، surtout مورا ديك العومه، واحد راحة البال. هاد الاصوات اللي كتسمعوا دابا كنتمنى تكونوا كتسمعوهم بحال اللي كنسمع لهم، كنتصنت لهم حتى فاش كنكون ناعس بالليل، كنحل الشراجم مع ancré حدا الصخر، كنسمع البحر والصخر ديري النعاس. وهادي كنصبنها حتى هي، فهمتي؟ شوفوا الخياطة واش خسرات، نسيت الخياطة ديالي، فهمتي؟ عيان. ها انت باقا شاده مزيان، ما كان تقريبا لا والو، فهمتي؟ حادق. بلاتي نعزلو شنو غنلبسو، ياك؟ غادي تجي زوينة مع الكحل واقيلا. شوف عرفتي شنو هادي مزيانه هادي. بقاو جوج حوايج نديرو دابا، supermarché ناخدو الكفيته، ومن بعد غنمشيو ناخدو الماء، وغادي نمشيو نيشان ال bateau نصيدو الحوت نطيبو عشيوه. دابا بغيت نوريكم دابا غير les prix باش تفهموا. نعطيكم مثال، مثلا اوريو مثلا، ما عرفتش انا ما كناخذش هادشي، mais مثلا دابا هذا كيسوى قيله، oui سمحوا لي، هذا كيسوى مثلا شي 4 دولار، هذا شو 11، باش تفهموا اش كنهضروا، راه ما كنزيدش فيه. بحال دابا مثلا هذاك اليوغورت اللي كناخذ، ها هو هاد الماركة بالضبط كناخذها، ومن نمشيو لابرون نوريك، كناخذها ب 4 دولار، لا كناخذها ب 5 دولار، 5 دولار فاصلة 50 ولا 5 دولار، شوف شحال داير، 16.50. البيض غنشري البيض، لا ما نشريش البيض دابا، علاش؟ عندي بقى لي 3. البيض داير 10، بحال هادي افالون كنشريها ب 3 دولار ونص. يعني دابا الكفتة دايرين لها ال double ديال الثمن، الكفتة دايرين لها ال double ديال الثمن. غنوريها لكم، خليها اللي يمشيو بحالاتهم. هذا هو الاول. هادي ب 12 على 13، غنربحو دولار اليوم. كنسحب لي غنشري هادي، لقيت هادي، donc غنربحو شي شوية الفلوس. بلاتي نحط التليفون هذا هنايا. هادي سيدي بشحال؟ 85، واقيلا هادي 85%. نشوف، لا شي 97 و 4%. donc اللي بغيت نقول لكم وهو الكفتة 94%. شكون اللي كيشري كفته 94%؟ انا كنشريها غير 80 20، كتبقى معايا رخيصة. وديك الزويته اللي كتشيط كنمشي كنشري بها مثلا، كنصايب بها اومليت، راك شفتوا الفيديو، فهمتي؟ المهم يعني هاد ال supermarché ما يقولبناش بزاف، غادي نشريو غير هاد الكفتة. بغيت نوريكم واحد الحاجة، تشهيت الحلاوة، تشهيت الحلاوة، والحلاوه غالية. شنو درت دابا؟ انا كنوريكم هادشي، كنوريكم كيفاش لقيت الحل، كيفاش ما نصرفش بزاف الفلوس في حياتي، واخا نلقى راسي في شي بلايص في شي مواقف بحال هادو، وباش فهمتي نحافظ على فلوسي. فلوسي دابا كيمشيو في الاصلاحات ديال الموتور. فين هو السكر؟ ها هو السكر. شوفوا الدراري السكر، البنات والدراري سمحوا لي، ها شوف 62، ارخص حاجة كاينه في الحلاوة هي هذا السكر هذا، وبودر، ماشي حتى هذاك سنيده، poudre. Donc شو هذا يعني؟ الا مشيت سلقت الروز وزدت فيه هذا السكر ودرت شوية ديال القرفه، شوية ديال ال coconut، شوية ديال المليحه وخلطته، انا صنعت واحد ال dessert حلو وما تقامش عليا غالي. هذيك 2 دولار 60 راه نصايب بها 20,000 dessert بالروز، فهمتي؟ والاوريو شحال داير؟ 11 دولار. Okay، تقدينا كلشي. دابا قلنا نمشيو نجيبو الماء ونرجعو للكاياك باش نمشيو لل bateau ديالنا. المهم انا كنصنت الموسيقى، كنتمنى انكم تكونوا كتسمعوني مزيان. دايز حدا هذا ال restaurant هذا وريحه الحوت مقلي، شهاوني في الحوت. دابا نرجعوا لل bateau ونشوفوا واش كاين الحوت اليوم اولا كفته في العشاء. What store? West Marine has dinghies. Yeah, but those are over. صافي، الشمس دابا مورا الجبال، ولكن مازال ما هبطاتش. حنايا قربنا نسالي، وهذا نخليه هنايا. غادي ناخذ دابا غير هذيك اللعيبه ديال الماء، فهمتي، vite fait. هاد ال sac حتى هو كيبان لي نخليه هنايا، وغنمشي نجيب الماء ومن بعد نمشيو نقلعو. Okay. Let's go. اخر حاجه وال mission نساليوها. ناري البراش كيجريو ويمشيو يطيحوا لي التليفون. وهذا حيت الروبيني بحال اللي قلت لكم ديالو كنخسر، donc ما عنديش باش نسدو. جربت غطايات اخرين باش نسدو، ولكن حتى وحده ما جات قدو مزيان. اش كندير؟ كنهز بحال هكا هذا الشيء، وكا اي حاجه غتكب كنكبها من دابا. هذا الشيء دابا حتى حاجه ما كتكب، comme ça ملي نكون كنهز من الارض الكاياك، من ال kayak ال bateau، ما تكب عليه والو. ما فهمتي. يلا مشينا، صافي سالات ال mission. الدنيا عامرة شوية هاد الساعة هادي، trafic كاين، فهمتي. داك الكليب شحال beau gosse. صافي كلشي مزيان دابا، tranquille. دابا نريحو تما، خدينا القنيبه، يلا نمشيو. اوه كنت غادي نطيح، بلاتي نشوف كيفاش نديرو. واه. هاد النهار داز زوين، درنا بزاف. دابا هادي هي اللحظه اللي كتعجبني، هو ملي كتهبط الشميشه وكنطيب الشيوه ديالي وكنصيد، العكس كنصيد وكنطيب الشيوه ديالي، ومن بعد غندخل ونوجد هاد الفيديو هذا ونلوحو لكم غدا. يلا نمشيو دابا نتعشاو. أوف. الحوايج عرفتي شنو؟ غنحطهم هنايا باش من بعد نطويهم. هو الاول الرايه، مازال كنتسنى الجواب ديالكم. غنحطها هنايا وغير غنلقاو الجواب غنشوف واش غنديرو. دابا ما حد يلاه شوف هبطات، غادي نمشي نجرب الصياده. المهم ما نضيعش بزاف الوقت ديالي في الصياده اليوم، غنستعملو غير هذا الريش هذا اللي هنا اللي مولف كنصيد به. كان شي maquereau ولا بونيطه ولا سردين عاصرين دابا، وهو الفراخ كيغوت كيزيد ياكد ليا، ماشي ياكد ليا mais يعطيني الرغبة انني نجرب. كانوا غنصيدوهم هو هذاك، ما كانوش غادي ندخلوا للدار، نسدو علينا الحال بدا كيبرد، نطويو ديك الحويجات ديال التصبين ونردو عشيوه. بسم الله. Les amis، شي قسمين دابا وانا كنصيد والو. اصدقائي، ما كنتش عوال غندير هذا الفيديو هذا، يعني مورا 10 دقائق درنا 10,000 متتبع بحال اللي كنا عوالين. واو اصدقائي، شكرا بزاف على 10,000 متتبع.